بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد، يا من إليه ملجأ العباد في المهمات، وإليه يفزع الخلق في الملمات، يا عالم الجهر والخفيات يا من لا تخفى عليه خواطر الأوهام وتصرف الخطرات، يا رب الخلائق والبريات، يا من بيده ملكوت الأراضين والسماوات، أنت الله لا إله إلا أمت إليك بلا إله إلا أنت، فيا لا إله إلا أنت اجعل لي في هذه الليلة مما نورت إليه فرحمت وسمعت دعاءه فأجبت وعلمت استقالته فأقلت وتجاوزت عسالفي خطيئتي وعظيم جريرتي، فقد استجرت بكامل ذنوبي ولجأت إليك في ستر عيوبي، اللهم فجد علي بكرمك وفضلك، واحطت خطايا بحلمك وعفوك، وتغمدني في هذه الليلة بسابغ كرامتك، واجعلني في غامل أوليائك الذي لجبت بيتهم لطاعتك واخترتهم لعبادتك، وجعلتهم خالصتك وصفوتك، اللهم اجعلني مما سعد جده وتوفر من الخيرات حظه، واجعلني مما سلم فنعم وفاز فغنم، واغفني شر ما أسلفت، وعصمني من الأزدياد في معصيتك، وحبب إلي طاعتك وما يقربني منك ويزلفني عندك. سيدي إليك يلجأ الهارب، ومنك يلتمس الطالب، وعلى كرمك يعول المستقيل الطائب. أدبت عبادك بالتكرم وأنت أكرم الأكرمين، وأمرت بالعفو عبادك وأنت الغفور الرحيم، اللهم فلا تحرمني ما رجوت من كرمك، ولا تؤيسني من سابغ نعمك، ولا تخيبني من جزيل قسمك في هذه الليلة لأهل طاعتك، واجعلني في جنة من شرار بريتك. ربي إن لم أكن من أهل ذلك فأنت أهل الكرم والعفو والمغفرة، وجد علي بما أنت أهله لا بما أستحق.
الوقوف فقد حسن ظني بك وتحقق رجائي لك وعلقت نفسي بكرمك فأنت أرحم الراحمين وأكرم الأكرمين اللهم واخصصني من كرمك بجزيل قسمك وأعوذ بعفوك من عقوبتك واغفر لي الذنب الذي يحبث علي الخلق ويضيق علي الرزق حتى أقوم بصالح رضاك وأنعم بجزيل عطائك وأسعد بسابغ نعمائك فقد لذت بحرمك وتعرضت لكرمك واستعذت بعفوك من عقوبتك وبحلمك من غضبك فجد بما سألتك وأنل ما التمست منك أسألك بك لا بشيء هو أعظم منك يا ربي يا ربي يا ربي يا رب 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 يا الله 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 لا حول ولا قوة إلا بالله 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 ما شاء الله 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 لا قوة إلا بالله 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 لا قوة إلا بالله